فيفي عبده ضربت بنتها بجد في مسلسل العتاولة. مش بس كده، دي سببت لها عاهة مستديمة. وإيه السر كمان في دخلتها الغريبة على جمل في المسلسل؟ إصابات بالجملة في العتاولة 2 بسبب الحسد والعين. المشهد مفروض إن فيفي عبده بتضرب عزة ضمن أحداث المسلسل، يا دوب قلم على خدها، لكن انتوا عارفين يعني إيه فيفي عبده تضرب قلم. ربنا يكون في عونك يا عزة. المهم إن عزة المفروض متفقة على حركة معينة في وقت معين لازم تعملها عشان تتجنب الإصابات وتعدي من ألم أمها بسلام. ما هو كان لازم تعمل استعدادها، دي بتتضرب برضه من فيفي عبده. الغلطة هنا بقى إن عزة نزلت وشها حاجة بسيطة كده قبل التوقيت اللي المفروض تنزل وشها فيه، ونزل الألم يا حبيبتي على ودنها ساورها، ما نزلش على وشها، وبدأت تصرخ بشدة وعياط هستيري ودانها مش سامعة بيها حاجة ولمت عليها كل القسط. أما فيفي بقى فدتها صريخ للصبح، بنتي بنتي، ونقلتها المستشفى فورا عشان تطمن عليها، وهناك الحمد لله طمنوها الدكاترة إن الضربة فعلا كانت جامدة لكن ما أثرتش على طبلة ودنها. أما عن الكلام اللي بيتقال إنها شغلت بنتها معاها في المسلسل بالواسطة، فهي قطعت الشك باليقين وردت على اللي بيقولوا إنها توسطت لبنتها عزة مجاهد في التمثيل من الأصل، وقالت بكل ثقة يا جماعة الفن ما فيهوش واسطة، والبنت شغالة بقالها سنين لوحدها. مش عارفة الحقيقة هي شغالة لوحدها فين، احنا ما بنشوفهاش غير مع أمها دايما. لو حد منكم شافها في عمل تاني لوحدها يا جماعة يكتب لي في التعليقات، وما ننساش نضغط لايك ونفعل جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل الحلقات الجديدة. فيفي كمان قالت إنها ما بتتدخلش في شغل بنتها أصلا، وإن الناس اتكلمت عن الواسطة بس عشان تصادف إنهم مثلوا سوا في العتاولة 2. وأضافت كمان أنا اتخذت في الدور لوحدي من غير ما أقول ولا كلمة. أما عن ردود فعل الجمهور اللي كان متابع المسلسل، فيفي قالت الحمد لله الناس حبت الشخصية واتفاعلت مع الإفيهات على السوشيال ميديا، وأكدت إنها زودت شوية إفيهات ولمسات خاصة كده من بتوعها، وعلقت بفخر الحاجات دي لذيذة وتضحك، وبشكر ربنا على المحبة الكبيرة. كمان قالت إن الأجواء في التصوير كانت زي العسل، بس الكواليس كان فيها حوار كبير لما المخرج اقترح عليها تدخل الحارة وهي راجعة من العمرة على جمل علشان تسيب بصمة قوية عند المشاهدين. أما عن الإصابات اللي حصلت لبعض الممثلين أثناء التصوير، فيفي ما كانش عندها أي شك في الموضوع ده، وقالت لك اتحسدنا، والله العظيم اتحسدنا. وبابا البنت بتاعة الديكور عمل عملية كبيرة في المخ. طبعا كلنا عارفين فيفي بتخاف قد ايه من الحسد. الحقيقة المسلسل كان فيه إصابات كتير، منهم إصابة السقة في وشه ودخل المستشفى، وراحت معاه الفنانة زينة ومريم الجندي، وما طلعش غير لما اطمنوا عليه. وباسم سمرة كمان اتصاب في ايده، وقبلها توفت والدته بعد صراع طويل مع المرض. اتمنى يكون الفيديو بتاعنا النهارده عجبكم، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وتفعلوا جرس التنبيهات، واشوفكم في حلقة جديدة. سلام.